فجأة في واحد وقع مش عارفين منين وكسر العربية كمان. أول ما الشرطي بص فهم اللي فيه حاجة غلط، ازاي يموت من الدور التاني ده؟ لا وكمان كسر العربية، مستحيل. وبدأ يتوقع اللي حصل، وأول ما بص لتحت ازاي في مية هنا، والشرطي فهم على طول إن دوت ممكن ما يكونش مسرح الجريمة، ومشي ورا المية لحد لما شاف مبنى ضخم فقرر يروح يبص. واول لما وصلوا لقى ازاز متكسر زي ما فكرت فعلا، ولما بص لفوق لقى في ازاز بيقع، ولحسن حظه انه بص وان رد فعله كان سريع، كان شويه وهيموتوا. اتصدموا طبعا، ملك الموت جه ولا ايه؟ ما كانوش عارفين ان قضيه القتل العجيبه دي كانت لسه بادئه بس، والخطر الحقيقي هيظهر جوه مصعد المبنى ده. كريس وإلسا وجيفري والامن والسيده جيني، تتوقع مين هيكون القاتل؟ الفيلم دوت مصمم بطريقه تحفه، وكانت نهايه الفيلم احسن من كده، بس كان هيبقى احسن من افلام كتير. تخيل ايه اللي حصل جوه المصعد. تعالوا نشوف. جيفري كان في المصعد في الاخر، مكانه حلو لانه هيقدر يشوف مؤخرة البنت اللي قدامه، وفكر انه مفيش حد مهتم، بس جيني شافته وكانت بتبرق له. الوضع بقى مغري جدا، وفي الوقت دوت المصعد علق، اتعطل ولا ايه؟ وجيني قلقت وبدأت تسأل الامن ايه اللي بيحصل في فندقكوا ده؟ انا هشتكي. الامن كان مظلوم، هو ماله؟ وقال لها انه جاي الشغل من فتره قصيره وانهم ما ادوهوش جهاز ارسال، فحتى لو فضلتي تقولي لي الكلام دوت ملوش لازمه. وفجأة الإذاعة اتكلمت، طلع إن غرفة المراقبة عرفت من بدري إن الأسانسير باظ وبعتوا حد يصلحه، وبصوا هما الخمسة للكاميرا عشان يطلعوا نرفزتهم شوية، بس للأسف الإذاعة ما كانتش سامعاهم، لازم يستنوا. الأمن طلع تليفونه علشان يكلم الاستقبال بس ما فيش إشارة، والوضع كان صعب جدا وهو لسه قلقان. ونور المصعد فصل فجأة، وجيني كانت بتصرخ في الضلمة وبتقول ما تلمسنيش، والكهرباء رجعت تاني. وهنا الأمن كان محرج جدا والكل فكروه منحرف. بتلمس السيدة على ايه؟ مفيش بنت صغيرة؟ وهما بيبصوا له بحيرة. الأمن اضطر يعترف إنه عنده مرض نفسي من صغره، وهو الخوف من الأماكن المغلقة، فمفيش حد يقدر يلومه. ماشي. وبعدها حسوا بالملل، وجيفري كان بينصح السيدة، وجوشوا زهق، وإلسا حست بالحر فقلعت الجاكيت، وكانت بيضة قوي وهما بيعبروا عن اعجابهم بيها. مش عارف حصل ايه، إلسا حست بحد لمس مؤخرتها، ولما بصت لقت جيفري ولسه هتشتم، بس الكهرباء قطعت تاني، والمرة دي قطعت لفترة أطول، وبدأ المصعد يهز تاني، وإلسا كانت على الأرض. كان في حد بيشد هدومها، ومن غير تفكير طبعا جيفري مشتبه بيه، وقوموها وعرفوا إنه ما كانش بيقطع هدومها بس، إنما كانت متعورة في ظهرها كمان، وجيفري كان على جسمه الدم، وقال ان إلسا خبطت فيه، بس مين هيصدقه؟ ورجل الامن كان عايز يبقى البطل ويضربه، بس لحسن الحظ المذيع قال بكل رسميه اهدوا بلاش خناق، الشرطه هتوصل حالا. وكان في حاجه الامن مش قادر يقولها، ان من شويه ظهر وش غريب على الكاميرا، مش عارفين في ايه برضه، ولسه مخلصين كلام والنور بدا يفصل تاني، وإلسا خافت فاستخبت بعيد عن جيفري، وبدا صوت جامد يطلع فجاه. لما النور رجع تاني كان المصعد متكسر وفي واحد مات. جيفري بلا شك طبعا القاتل ما بينهم، فالشرطة لازم تكون أسرع. اتحبسوا في المصعد وفريق الإنقاذ بيتحرك، والأمور الغريبة اللي بتحصل عمالة تزداد. عامل المصعد طلع السطح وكان هيقع، بعدها دخل تحت المصعد لقى فور، وكان خلاص شوية وهيتخبط من المصعد، وحزامه فك وهو بيصلح المصعد فوقع واتدغدغ. وبعدها عامل تاني راح للسرداب لقى سلك مرمي وسط المية باين عليه اتقطع. العامل خبرته عالية طبعا، فجاب عصاية ورفع السلك علشان يوصله، والنتيجة انه مات هو كمان. الفيلم ده بدأ يبقى اغرب. الشرطة قررت تفتح المصعد بالقوة بتكسير الحيطة وينقذوهم. نرجع للأسانسير بقى. الدنيا ضلمت من شوية وجيفري مات ومحدش عارف مين قتله. جوشوا طلع منه ظرف مكتوب عليه انه رايح الدور ال35. فاكر الفيلم في بدايته ولا لا؟ الشخص اللي وقع فجأة ده الدور ال35 هو مسرح الجريمة الحقيقي. طلع ان الشخص دوت شاف جيفري طالع فقتله. جيفري اصلا محتال متميز، فكده كده موته كان عدل، بس هو القاتل جوه ليه مش لامم نفسه. بدأوا يخمنوا ان الاشتباه الاكبر في الولدين، ولما فحصوا جسم بعض ملقوش اي حاجة. جيني ضربت الجثة وهما بيفتشوا بعض علشان تستغل عدم انتباههم وتبعد جيفري عنها. الامن اكتشفها. بتعملي ايه؟ فرجعوا تاني. بتعمل ايه؟ ما تبعتوش هنا. جيني كانت متعجرفة كمان وقالت له لا انا مش بقدر اقرب من الجثث، وكان معاها سلاح يحميها كمان. مش هتسمع كلامي ولا ايه؟ لو بخيت ممكن تتعمي. وفكروها بتهددهم كلهم. جيني فعلا ما كانتش متساهلة فضغطت، والمحرج ان الازازة خلصت والامن خدها. وجيني هنا بقت مطيعة والشرطة عمالة تراقبهم وحسوهم اشخاص عاديين جدا. وفعلا بعد ربعاية كده نتيجة التحقيق ظهرت مفيش ولا واحد فيه سهل. جيني حرامية سرقت شنطة وهي داخلة، والأمن بيميل للعنف، وكان أذى حد قبل كده بالغلط. إلسا بقى مش هنقول عنها، واحدة حلوة زيها تتوقع تبقى شغالة ايه؟ ابتزت 3 شركات كبيرة. وجوشوا كان عسكري واشترك في الحرب وممكن يكون قاتل برضه. العفريت بتاع المصعد
اكيد عايز يشوف مين اقوى من مين. والشرطة كانت مكملة مراقبة وما عداش كتير والنور قطع تاني، وبعد كام دقيقة صوت قوي طلع ومات الشخص التاني. جيني ماتت مخنوقة وجوشوا ما قدرش يتفرج فشالها على الارض وقفلها عينيها علشان تموت بسلام. بس فجأة ظهر صوت وراهم بيقول استني شوية، الشخص اللي مات عينه مش هتتقفل. الامن واقف على الزاوية وتعابيره وقت عجيبة، ما بقاش غير 3 بس دلوقتي في المصعد. هو ده الوقت للخطة المثالية. إلسا شايفة ان الامن عنيف شوية فسلمت عليه كتحية وطلعت قوتها وخلتهم هما الاتنين يتخانقوا، وما تخيلتش ان الامن اتزنق على الحيطة من وجوشوا ماسكه. ولحسن الحظ الاذاعة اتكلمت تاني وقالوا محدش يتحرك، رجعوا ايديكم للحيطة، فريق الانقاذ قرب لكم. بس محدش كان بيسمع له، بس اضطروا يعملوا اللي قالوا في الاخر. ما عداش كام دقيقة وإلسا نزلت ايديها وحجتها ان ايديها كانت بتوجعها مش قادرة تكمل. وجوشوا قال كده ما ينفعش فبصلها، بس الامن كمان كان موجود ومتضايق لانه اتضرب من شوية فعايز يبدأ الجولة التانية. فرصته جات له بسرعة والنور قطع تاني، والنور بيفتح وبيقفل. طلعوا تليفوناتهم بسرعة وفجأة التليفونات اتسحبت منهم وما عداش كتير والتالت مات. الامن في الوقت ده ما بقاش غيرهم هما الاتنين. تعالى بقى واحد لواحد، مفيش حل من التظاهر دلوقتي. بدأوا يتجننوا وهم مصرين اللي واقف قدامهم يبقى القاتل، فاخدوا ازاز من على الارض بدأوا يهددوا بعض لمدة طويلة ومحدش لمس التاني. والشرطة هنا كانت خايفة وقالوا ما تتخانقوش هنوصل بسرعة. بس قال كلامه دوت يجي 3 مرات والناس هنا ما حفرتش حاجة لسه. إلسا قررت تستسلم وعبرت عن اخلاصها. وقتها جوشوا عمل زيها، بس إلسا ضحكت عليه وكانت ماسكة ازازة تانية في ايديها. والنور قطع تاني والمرة دي ما كانش فيه صوت خالص. جوشوا طلع التليفون وإلسا طلعت الازازة، ولما النور فتح تاني النتيجة كانت عكسية خالص. إلسا كانت مرمية على الارض ومش عارفة تقوم، وجوشوا ايده هنا كانت مليانة دم. بص للكاميرا ونزل على الارض بسرعة عشان يعالج البنت. وفي نفس الوقت جيني صحيت، هي القاتلة ولا ايه؟ واول ما شاف عينها متحولة للاسود، ما بدل ما نقول قاتلة نقول شيطانة بقى. وجيني قالت له انا جاية عشان انت عارف انت ارتكبت ايه. وجوشوا افتكر من كام سنة وهو ماشي بالليل وبيشرب بيرة وبيسوق، في لحظة لقى حادثة. بس هو شاب برضه ما حسش بالمسؤولية وما اتصلش بالاسعاف بعدها ولا حاجة، انما هرب وما سابش الا ورقة مكتوب عليها اسف علشان اهلها يشوفوها. هو دلوقتي عرف هدفها، عرف غلطه، فضل عايش على الألم ده ل5 سنين. طالما هتخلصيني من ألمي فده شيء كويس، خديني انا عارف انا عملت ايه. جوشوا كان بيواجهها، بدأ يعترف بخطئه بجهاز الارسال، واخيرا تشجع وقال كل حاجة. وبعد ما سمعت ده هديت ووصت له وقالت للاسف. وبعدها النور قطع تاني بالمبنى كله والنور رجع تاني والاسانسير فتح والشيطان مشي، ومش باقي غير جوشوا جوه قاعد وتم انقاذه بس اتحبس برضه. الهروب من جريمتك دي جريمة قوية جدا، اهل البنت هيستنوه في المحكمة. الشرطي قال لجوشوا ان هو زوج البنت والفيلم انتهى هنا. والفيلم دوت نهايته مؤسفة قوي والاحداث كلها كانت حلوة، بس النهاية للأسف وحشة. ولو كانت النهاية احسن شوية كان هيبقى حاجة تانية خالص. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وشير كتير. ها، مع السلامة.